بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عربی ادب کی ہماری کلاس میں دوسرے سبق کے جملوں کو، صاحب کتاب کے جملوں کو ہم اپنے جملے بنائیں گے۔ اس میں پہلا جملہ ہے لما بلغت السابعۃ من عمری، تو اس میں ہم اپنی عمر کو 7 کو اپنی عمر سے بدل کر اس کو اپنا جملہ بنا سکتے ہیں۔ لما بلغت العاشرۃ من عمری، لما بلغت العشرین من عمری۔ امرنی ابی بالصلاۃ، امرنی استاذی بالکتابۃ، امرنی صدیقی باللعب۔ وکنت تعلمت کثیرا من الادعیۃ، وکنت تعلمت کثیرا من الادعیۃ، وکنت تعلمت کثیرا من الفنون، وکنت تعلمت کثیرا من المہارات، وحفظت سورا من القرآن الکریم من امی، وحفظت سورا من القرآن الكريم من أمي ومن أستاذي ومن أخي، وكانت أمي تتكلم معي كل ليلة عند المنام، وكان أبي يتكلم معي كل ليلة أو كل نهار أو كل صبح عند المنام، یا عند الإيقاظ، جاگتے وقت، ایقاظ مانے جاگ وقت، عند الرجوع من المدرسة، فتقص علي قصص الأنبياء، قصص الأولياء، قصص الصلحاء، قصص الملوك، وكنت أسمع هذه القصص بنشاط ورغبة، وكنت أسمع هذه القصص، هذه الكلام، هذا الكلام بنشاط ورغبة، وبدأت أذهب مع أبي إلى المسجد، وبدأت أذهب مع أخي إلى السوق، وبدأت أذهب مع صديقي إلى الميدان، وبدأت أذهب مع أختي إلى الساحل، وأقوم في صف الأطفال خلف صف الرجال، وأقوم في صف الأطفال خلف صف الرجال، ولما بلغت العاشرة من عمري قال لي مرة قد أكملت الآن من عمرك 9 سنين، والآن أنت ابن 10 سنين، فإذا تركت صلاة ضربتك، فإذا تركت فعلا ضربتك، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال مروا أولادكم بالصلاة، مروا أولادكم بالاجتهاد، مروا أولادكم بالكتابة، مروا أولادكم بالقراءة وهم أبناء 7 سنين، واضربوهم عليها وهم أبناء 10، واضربوهم عليه واضربوهم عليها. وقص علي أبي قصص الأطفال الذين حافظوا على الصلاة في الصغر، وقص علي أخي قصص الملوك الذين فتحوا البلاد، وقص علي أستاذي قصص الأولياء، قصص الصلحاء الذين عاشوا في هذه الدنيا عاشوا في هذه الدنيا خيرا، وكذلك عاشوا في هذه الدنيا مستقيمين على الدين في الصغر، وكان لهم شأن في الكبر. قلت يا أبي إنك لا تحتاج إلى أن تضربني، قلت يا أستاذي إنك لا تحتاج إلى أن تضربني، قلت يا صديقي إنك لا تحتاج إلى أن تضربني، وسأحافظ على الصلوات، وسأحافظ على الصلوات، كذلك فعلت، میں نے اسی طرح کیا، كذلك فعلت. فقد كنت أصلي أينما كنت، وكنت إذا ذهبت إلى السوق أو كنت في شغل وأدركتني الصلاة في مكان صليت، كنت إذا ذهبت إلى السوق أو كنت في شغل وأدركتني الصلاة في مكان صليت، لأني أرى الناس لا يخجلون من الأكل
إذا جاعوا لأني أرى الناس لا يخجلون من الشرب إذا عطشوا لأني أرى الناس لا يخجلون من اللعب إذا أرادوا لأني أرى الناس لا يخجلون من النوم إذا أرادوا فلماذا أخجل من الصلاة فلماذا أخجل من القراءة فلماذا أخجل من الاجتهاد فلماذا أخجل من الخطابة فلماذا أخجل من الكلام وإن الصلاة لفريضة وإن الصلاة لشرف للمسلم وإن الكلام وإن الخطابة لشرف للإنسان. تو یہ جملے ہیں، ان کو اپنے الفاظ میں اپنے مفہوم میں ڈھالنے کی کوشش کریں.